لو مشي حال البيت لأم حسن جوزت بنتها، الله يلعن المصاري شو بتزل. الو، اهلا وسهلا، معك مكتب العدنان. سعر الشقة عنا بسعر الخزان 100 وردة. شقة super deluxe موجود، تكرم عيونك. حابب تشوفها؟ تكرم تكرم غالي، 5 دقايق وبكون عندك. هلا هلا حبيبي، ايه معي سيارة. يلا رح لك. وين صارت الشقة معلم؟ يا حبيبي هاي الشقة وهي المفتاح، على المفتاح. ايوه. تحب تفرجيك اياها من جوا؟ ايوه. سعر عالمي، منتفعات، صالون، غرفة نوم، مطبخ وحمام، وسطح مطلعة. تعال نرتاح هون شوي، نرتاح هون بهالأرض هون شوي. هذا بيت؟ ايه هاي الشقة خيي. هاي الشقة؟ ايه حبيبي شو بدك شو شو مفكر لك؟ هاي الشقة معلم عطوني فيها. كلاب هون ما بيسكنوا. ثلاث شو؟ تعال تعال. شو هاي؟ فتحة سقف يعني؟ تهوية؟ نعم. فتحة هي هونيك هونيك شو؟ هاي؟ ايه؟ لك هاي محل مكيف السمارك بو. ايه لكن لحد هالملاك هون في اثار مي يعني انت لا تعتبر حالك لا ساكن لا بركي. لا يا اخي، شو بركي ما بركي، هذا ما بينش نهائيا. خي انت داق له بحكاني super deluxe، وين super deluxe؟ انا بدي يا 100 حبيبي. مليون حتى يكسر. خيو خلاص بطلنا هالبيعه وكسرنا الدف، تمام؟ شو خلاص صار؟ هلا اجاني زبون هاي شو ودفع صار؟ اكثر شو منه. بدك تنهي لي اياها من الاخير؟ من الاخير ايه. ربحان عليك ولا لا؟ قد ايه؟ 1500 دولار. 1500 دولار ومعمولة مكتب. وبدك 2.5%، هي بس. معمولة مكتب يا اخي، هاي الاجراءات يعني مين ما سالت هيك. انا اقدر اركب شبابيك ولا شو؟ خلاص بقعد هيك انا بحط. حبيب الشبابيك بالصناعة، حكينا معك قلنا لك شبابيك بالصناعة. عيني على راسي. هون الحيطان شو قصتي؟ لك شو حيطان معلم؟ معطيك شيء ترجع لعندي فيه. بدك لك في باب مطل للشارع الرئيسي وفي باب مطل لهي الجهة. خيو طلع فيني، طلع فيني. السلام عليكم. في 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 عندي حل، في عندي حل. طلع بهي هاي هي، طلع فيهم. شو بقى؟ بتعرف شو لازمتها هي؟ بتعرف شو لازمتها؟ شو؟ لا لا طول بالك يا خي، السيراميك لك انت ما انت داق لي خيي كسرت السيراميك يا حبيب. كسر فوق راسك ولا؟ عرفني من حمص لهون على شقة، شو هالشقة لك هي؟ يا حبيب شايف هذا السيراميك هذا غالي كتير. بتعرف هاي اخرة الباب هي شو اسمه، شو بتعمل في العمر؟ هون بقرتين. بقرتين غني حلو. اللي يلعوك خالصين. رعي. خالصين. روح يا عمي روح، خد على زباين سكر. لا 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 يا حبيب، اوعى لك اوعى.